طيب الشيء اللي انتو بتشوفوه انه يا الله انا كنت عم بعمل diet قطعت ال diet، يا الله انا كنت عم بعمل مثلا رياضة قطعت رياضة، يا الله انا كنت عم حافظ على جسمي بعدين سمنت، يا الله انا كنت قاطعة الحلويات بعدين رجعت للحلويات. هذا شيء. طب انا هيك، انا هيك، انا هيك، انا ما عندي نظام غذائي محدد بمشي عليه سنين. انا كل شهر شيء، بالشهر بزيد وزني بينقص وزني يمكن مرتين، مرة بزيد، مرة بنحف بنحف، مرة بنحف، مرة بسمن بسمن بسمن. طبيعي كثير كثير. انتو الشيء اللي بتشوفوه انه انتو الشيء الوحيد اللي عم تمروا فيه انه مش طبيعي، لا هو كثير كثير طبيعي، انا عم مر فيه وكل البنات بمروا فيه. طيب الشيء اللي انا هلا ماشية فيه، ومثل ما قلت لكم كنت فكرته هيك بعدين هو طلع غلط. الشيء اللي هو انه انا اذا بدي انحف لازم اقطع الاكل، غلط كبير. بتعرفوا انه اللي بدهم ينحفوا وبيبنوا عضل بياكلوا يمكن باليوم وجبة من 5 ل6 وجبات، من 5 وجبات ل6 وجبات. انا كنت اقول كيف انت بدك تنحف، شلون تاكل هالكميات؟ طبعا كميات جدا مفيدة، كميات قليلة، اكل مفيد، اكل فيه بروتين ودهون صحية، مش اكل فيه نشويات واشياء. نشويات بحس انه بتعمل دهون عنيدة، يعني حتى بالرياضة بتفطسكم وما بتروح عند مكان البطن من الخبز والمعكرونة والرز والنشويات وهدول القصص، ما علينا، والزيوت. والله موضوع اللي حكيته بالسناب، بس انه للبنات انه الشيء اللي عم تمروا فيه جدا طبيعي، وانا بمر فيه يمكن كثير، وكل البنات بمروا فيه. يزيد وزنكم، ينقص وزنكم، بتخبصوا بالاكل، هرمونات، بشرتكم تتعب، مدري شو. ما في شيء اسمه ممتاز، ما في حدا، ما في بني آدم بالكرة الأرضية ممتاز، عنده وزنه ممتاز، بشرته ممتازة، أكله ممتاز. لا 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 لا، ما في شيء، ما في بني آدم بالكرة الأرضية عنده كل شيء perfect. لا، انتوا بس يكون عندكم هاي الفكرة حترتاحوا نفسيا، لأن الموضوع نفسي، الموضوع مش تعب جسدي، الموضوع تعب نفسي أكثر ما أنه يكون تعب جسدي. تصالحت أنا، خلص تصالحت، بس بنفس الوقت يعني هلا أنا ما عاد عم فكر بوزني ارتفع نزل كذا، بس بنفس الوقت بدي انتبه ما انسى حالي مثل الفترة الأولى. على فكرة شوفوا، الصبح فطرت بيض، بيض و بيض خيار والجبنة، وأكلت معهم خبز، بس ما صورت لكم الخبز، بس أكلت خبز لأن أنا ما باكل بيض بدون خبز، مع إنه الخبز حكيت لكم إنه دهون عنيدة وكذا، بس أنا ما بقدر آكل بيض بدون خبز. أكلت خبز. على الغدا ما في غدا، لأنه ماما عاملة دجاج، صينية دجاج بالفرن، أنا ما باكل لحمة، فرح آكل سلطة. قبل السلطة كان جاي على بالي كتير حلو، فأمي جابت لي صحن هالفواكه الصغير الكتكوت الجميل، أكلت منه شوي كم حبة وخلص، ما عاد اشتهيت خلص. ف عم باكل طبيعي وجباتي، حتى المسا بجوز اطلع غير جو وهيك، اذا اشتهيت شي حلو كمان ممكن اكل، بس شي خفيف، يعني شي كمية، يعني مش خفيف حلو، اي حلو عادي، بس انه بكمية خفيفة، يعني مش ضروري اكل لحتى اشبع القطعة كاملة. ممكن اجيب قطعة اقسمها انا واخوي او انا واختي. او جنوا برا اخواتي ومع مع اينار رفيقه. المهم فهذا الموضوع والله حبيت شارككم فيه، لانه تسألوني انه كيف وزنك نزل، قديش وزنك، قد مدري شو، قد مدري شو. خلص انتوا عرفتوا تايا بشو مريت، تايا كيف موضوع وزنها، كيف موضوع بشرتها، كيف موضوع كذا. كثير شي طبيعي، مش موضوع كثير نوفره ونكبره، عادي جدا. نحن بنات وهذا شيء طبيعي يكون عنا، بس انه نحن بنات ونحب نوفر المواضيع وكذا وهيك.